وعليكم السلام. غنكمل الكوريكسيون ديال ليكزام ديال الميكانيك ديال السملالية. في الفيديو اللي فات حبست في الكالكيل، لقينا لاكسيليراسيون، لقينا لاكسيليراسيون غولاتيف، لقينا لاكسيليراسيون دو كوريوليس، ودابا تنحسبو لاكسيليراسيون دونطريم. لاكسيليراسيون دونطريم غادي نكمل الكالكيل ديال لاكسيليراسيون دونطريمون. شنو لقينا؟ لاكسيليراسيون، غنكمل الكالكيل ديال لاكسيليراسيون دونطريمون. لقينا شناهي؟ لقينا هي في زيرو اوميغا او في بليس في زيرو اوميغا او في، هادي بحالها موان في زيرو تي اوميغا او كاري او. بقاليا الكالكيل ديال هادي، غنخرج اوميغا، عندي اوميغا و ار كونستونت غنخرجها، غتولي عندي بليس اوميغا كاري بليس اوميغا كاري ار. هاد اوميغا و ار غادي نخرجهم، غيبقى عندي شنو؟ غيبقى عندي غير اوميغا كاري ار، غتبقى عندي ك فيكتوريال، ونخلي شنو؟ نخلي ك فيكتوريال او في. حنا شنو عندنا؟ قلنا عندنا او في و ك، راه باز ديريكت في هاد لوسونس. او فيكتوريال او في هي ك، و ك إلا مشيت في هاد لوسونس راه بوزيتيف، رجعت في هاد لوسونس كنلقى داكشي نيجاتيف. عندنا ك فيكتوريال او في شنو غادي نلقى؟ غنلقى هي موان او. هادشي شنو غيعطيني؟ هادي لاكسيليراسيون دونطريمون ديال بوان ان تعطيني دو فوا في زيرو اوميغا او في موان في زيرو تي اوميغا كاري او بليس هادشي شنو غيعطيني؟ اوميغا كاري ار ك فيكتوريال شنو؟ هادشي شنو قلنا غيعطينا موان او. موان او شنو بقى عندي دابا؟ لاكسيليراسيون دونطريمون ديال بوان ان هي دو فوا في زيرو اوميغا او في موان في زيرو تي اوميغا كاري او. دابا شنو عندي؟ موان غادي نخرجها، غتولي عندي موان هنا ك فيكتوريال او. ك فيكتوريال او لوسونس ديريكت غنمشي درت او في ك فهاد لوسونس بوزيتيف في المنحنى العقارب الساعة. إلا درت ك فيكتوريال او شنو غتعطيني؟ غتعطيني او في ك فيكتوريال او كتعطيني او في. دونك هادشي شنو هو؟ هو موان اوميغا كاري ار او في. ونعمل لاكسيليراسيون دونطريمون، نعمل اللي فيها او في مع اللي فيها او في. هادشي شنو غادي يعطيني؟ يمكن نسيت شي تيرم دو فوا داكشي هو هداك شنو؟ دو في زيرو اوميغا موان اوميغا كاري ار، هادشي باش مضروب او في موان في زيرو تي موان في زيرو تي اوميغا او كاري او. هادي هي لاكسيليراسيون دونطريمون. شنو لقينا في لاكسيليراسيون دو كوريوليس؟ هي موان دو فوا اوميغا، هي قدامي موان دو فوا اوميغا غير بوان او. هاد هادشي نخدمو بيان. و لاكسيليراسيون غولاتيف شناهي؟ ديال بوان ام، هاديك هي اغ بوان او كاري او في. صافي هادشي هو اللي غنخدم بيه من بعد. الا خطأت في هادشي الاسئله اللي غيجيو من بعد غيمشيو ليا. دابا غادي نكمل. دابا رجعت لاسيري ديالي، ها هي سالينا من كيستيون 3. دابا غندوز ليشي ديناميك. ليشي ديناميك شنو قال لي؟ اون ديزير ابليكي البي اف دي ا ام دون ار 1. غادي نطبقو بي اف دي في الروبير ار 1، الروبير غولاتيف ولا الروبير موبيل اللي كيديبلاصا مع البوان. قالنا جيستيفي كو لا رياكسيون ار هي اكسبريمي باغ ار اورو بليس زد كا. بالنسبة لهاد الكيستيون ناخد صفحة جديدة. غناخدو صفحة جديدة. اشنو قال لي؟ جيستيفي في الكيستيون 4. دوزنا دابا ل2 ليتي ديناميك.
كيستيون 4 ا قال لي جيستيفي كو لا رياكسيون ار اكسبريمي، قال لي نبين بلي لا رياكسيون ار اكسبريمي في ار عندها ار اورو بليس ار زد بليس ار زد كا. هي نورمالمون شنو خاص يكون فيها؟ زائد خاص تكون زائد ار في او في. هادشي لي كاين. حتى هي عندي دي في لافاز، شنو عندي في لافاز سيلندريك، كاينه اورو سويفون اورو و ار زد سويفون كا بليس ار في سويفون اون في. هما شنو قالوا لي في لي لونسي ديال التمرين؟ حنا في هاد ليكزيتي شنو عندنا؟ عندنا واحد تيج، عندنا واحد تيج كديبلاصا من او حتى ل او ان كديبلاصا، وهاد لاتيج راه عموديه على هاد ديبلاسمون كديبلاصا وكضرب واحد لونغل في. اللي خاصك تعرف بلي هاد او في كنعرفو معاودين على بعضياتهم، دونك راه او عموديه على او في. وشنو قال لي هادي راه كتمس هاد السطح اكس او اكس ايكغيك. هما شنو قال لي الحركه راه كتم بدون احتكاك، راه دايروا لي في لينونسي غنشوف فين مكتوب هنا érosion horizontale avec OX autour de l'axe OZ de un tige extrémité fixée en fermement reste horizontale et tourne autour de l'axe de vitesse constante sans extrémité déplacée. هي عندي sans frottement، هي كاتبين لي بخط واضح sans frottement. ملي كتكون sans frottement الحركة كتتم بدون احتكاك، اشنو راه هاديك ار كتكون عمودية على السطح. باش تكون عمودية على السطح خاص نحيد من هاد لو تيرم لي قالوا لي مكاينش. اون لو لا موفمون سون فروتمون هادشي شنو كيفاه؟ قال لي الحركة كاينة بدون احتكاك يكافي كو ار في ايكال زيرو. غتبقى عندي ار شنو هي ايرو سويفون اورو بليس ار زد سويفون كا. وهادو راه كنقدر نديتيرمينو ملي كندير البروجيكسيون. حنا نوصلو هادشي من بعد. الكيستيون 4 الكيستيون بي قلنا فيها l'inventure des forces appliquées à point M dans R1 donné leur expression dans la base R la base R في la base اورو او في كا. قلنا بحال نجرد القوى اللي كتكون مطبقة على البوان ام اللي تنعرفو حنايا اللي هي معروفة شنو هي والبوا. عندنا في الكيستيون دي شنو هي 4 بي اش عندنا؟ كاين عندنا شنو غادي يكون عندنا لو بوا اللي هو شحال كيساوي توجور تيكون شاقو لي هابط في اتجاه الارض. اش غادي يكون هنايا البوا فين غادي يجرى لتحت، غتكون هي موان ام جي كا، هي موان ام جي كا. هذا البوا شنو عاطينا هاد لي فورس تما راه نعاود نكتب لكم هادشي. راه الفورس ديال غابي اللي هي عاطينا ليا فورس دو غابي هي موان كا ار موان ال زيرو في وشنو هو عندي ار راه عاطينا ليا وعندي ار شنو هي راه هي ار اورو بليس هذا راه انديس ار زد كا. وشنو غيولي عندي دو نوفو فورس عرفتهم في لينونسي. اشنو غتولي عندي فورس دينيرسي دو كوريوليس هي موان دو فوا موان ام عفوا موان ام في لاكسيليراسيون دو كوريوليس. و اف اي شنو هي راه هي موان ام لاكسيليراسيون دونطريمون. هادشي ديجا كتبتو هنا باش نبقى نخدم بيه. شنو غادي يكون عندي هادي شحال غادي تساوي؟ غتولي موان ام ديال الكوريوليس مضروبة في دو فوا غتولي لنا بليس دو فوا ام غتولي بليس دو فوا ام. بالنسبة للكوريوليس مع ديك الموان العلاقة فيها موان مع هاد الموان غتولي دو ام ار بوان اورو. وبالنسبة لدو كوريوليس شنو غتولي عندي ام دو فوا في زيرو اوميغا موان اوميغا او كاري او في. غتولي هنا واحد الموان، هنا غتولي موان وهنا غتولي بليس ملي غندخلها، وهنا غتولي عندي بليس ام في زيرو تي اوميغا او كاري اورو. صافي هادشي اللي كاين عندي.
دابا شنو غادي نشوفو من بعد. هاهي اكسبريمينا هاد لا باز و فيوكا قال لي دابا écrire l'expression vectorielle دي بي اف تي. هاد البي اف تي هو البرانسيب فوندامونتال دون لا ديناميك ابليكي على البوان ام دون ار ان. ملي تيقول لي دون ار ان راه كنخدم بهاد لي دو فورس دينيرسي. ملي ما كتكونش راه كنخدم غير بلي فورس ملي كنديرو في ار. دابا عندي سي باش كنعرفو ام كاما غولاتيف ديال البوان ام شنو هي، راه كتساوي لا سوم دي فورس ابليكي زائد فورس d'inertie d'entraînement plus la force d'inertie de Coriolis. صافي شنو غادي ندير ام غاما غولاتيف. شنو هي غاما غولاتيف؟ لقيناها هي ام ار بوان او في كيساوي لي هادشي موان ام جي كا البوا. هادشي غادي نكتبو صافي. هادشي لي كاين موان كا عامل ار موان ال زيرو او في بليس رو بليس رو زد سولفون كا بليس لا فورس d'inertie d'entraînement اللي هي شنو هي بليس دو فوا ام ار بوان اورو بليس ام مضروبة اوميغا كاري هي موان دو فوا في زيرو اوميغا سولفون او في بليس ام في زيرو تي اوميغا او كاري او. صافي هاد هو الكيستيون اللي طالب مني نكتبهم اكسبريميهم فيكتوريالمون. ملي تقول لي فيكتوريال فيهم الفيكتور اللي دابا اون بروجيتون لو بي اف تي غنديرو الاسقاط ديال بي اف تي سويفون او في. غنديرو ليه الاسقاط سويفون او في مونطري كو ليكواسيون ديفيرونسيال دي موفمون دو ام سيكري سو سيت فورم. دابا غنديرو الاسقاط ديال بي اف تي على او في. ملي كتسمع الاسقاط ملي كتسمع البروجيكسيون راه غنديرو البرودوي سكالير هنا ديال او في وهنا غندير هادشي كامل غنديرو ليه البرودوي سكالير ديال او في. بلا ما نعاود نكتب هادشي كامل غنديرو البرودوي سكالير ديريكتامون غنديرو مجموعين. هادشي شنو غيعطيني؟ ملي غندير البرودوي او في سكالير او في شحال كتساوي لونغ اللي بيناتهم زيرو كيساوي لي ان. هادشي شنو غيعطيني؟ غيعطيني ام ار دو بوان. هادشي اللي غيعطيني. هنا عندي شنو غيجي عندي؟ شنو غتجي عندي هنا؟ غتجي عندي او في غتجي عندي او في سكالير كا زيرو او في سكالير او في شنو غتبقى عندي هنا موان كا عامل ار موان ال زيرو او في سكالير او في ان او في سكالير او راه زيرو او في سكالير او في سكالير او في سكالير او شي راه زيرو. هادو غيمشيو لزيرو ولا فيهم او وفيهم كا. هادي او في سكالير او شنو هي؟ هنا ضرب في او هادشي كامل ضربتو في او هايك ديال في او في هي كاتب هنا هادشي كامل ضربو في او في. اشنو غيبقى عندي عاوتاني؟ هادي غتمشي للزيرو بي جوج غيبقى عندي غير هاد التيرم شنو هو اللي هو بليس ان مضروب في اوميغا او كاري موان دو فوا في زيرو اوميغا. هادي هي ليكواسيون اللي عندي واحد ام هنا غادي نقسم عليها هي اللي طالبين. غنقسم على ام غتبقى عندي ار دو بوان موان كا على ان ار موان ال زيرو ام غتمشي مع ام غتبقى عندي بليس اوميغا او كاري موان دو فوا في زيرو اوميغا. هادشي اللي كاين عندي دابا غادي نجيب هادشي هنا غنجيبو لهاد الجهة هي ار دو بوان تولي بليس كا على ام مضروبة في ار. جيت هنا غتولي بليس هنا غتبقى موان ال زيرو في كا على ام بليس اوميغا او كاري موان دو فوا في زيرو موان دو فوا في زيرو اوميغا. هادشي اللي كاين عندي بحال نتيجة ار هنا ديالاش هاد ار اللي نسيت هنا ديالاش
خرجت لي واحد ار هنايا، ار فين نسيتها، ار في لاكسيليراسيون. هاد التيرم فين كاينه في لاكسيليراسيون ديالاش، في لاكسيليراسيون دونطريمون. غنشوف لاكسيليراسيون دونطريمون فين نسيت ار، فين نسيت ار، هي موان اوميغا او كاري او في. ها هي ار، هنا كتبتها، هنا كتبتها، ها هي ملي عملت او في. وهنا ما كتبتهاش، فين ما كتبتش واحد ار هنا، نسيت ما كتبتش ار هنا. واش هاد الفوق الثانيه سي دونطريمون، ها هي هنا مكتوبه كتبتها، حتى هنا غتكون ار. كاين حدا اوميغا او كاري، هنا غتكون ار، هنا غتكون ار، هنا غتكون ار، هنا غتكون ار. دابا هادشي مزيان. ها هي راه خرجات لي هنا، ومني نقلت ما كانتش لي هنا. اش غيبقى عندي؟ يبقى عندي ار دو بوين بليس، غنعمل ار دابا. اشنو غتجي عندي؟ ك على ام. هادي هادشي كيساوي زيرو. ملي هاد اوميغا ملي غنحول هنا غتولي واحد موان هنا، موان دو فوا في زيرو. هنا كاينه موان، ملي غنجيب هادشي راه كانت تساوي هنا، ملي غنحول هادشي كامل غتقلب الاشاره. هنا غتولي عندي بليس ك مضروبه في هادشي، موان اوميغا غتولي بليس. اشنو غتبقى؟ موان اوميغا او كاري، موان اوميغا او كاري. كيفاش كتبوهم هنا؟ غتبقى عندي دو فوا في زيرو اوميغا في اللي لقيت، موان ال زيرو ك على ان تيساوي زيرو. هذه هي ليكواسيون ديال الموفمون اللي طالبين مني كيفاش كنديرو البروجيكسيون. واش نلقاو هادشي بسيط، هي هادي ار دو بوين بليس ار عامل ك على ان موان اوميغا كاري بليس دو فوا في زيرو اوميغا موان ال زيرو ك على ان. صافي هادشي اللي كاين. هادي هي ليكواسيون اللي طالبين في الكيستيون، ديال الكيستيون ملي درنا الكيستيون تاع ملي درنا البروجيكسيون. هنا شنو قال لي en projetant le PFD suivant K trouver les composants euro et RZ dans la réaction R. دابا شنو غادي ندير؟ دابا غادي ندير الاسقاط. هاد العلاقه ها هي، غندير الاسقاط لا اورو او في، غنضرب هنا في اورو وغنضرب هادشي كامل في اورو. ضربت في اورو شنو غيطرى ليا هنا؟ اشنو عندنا حنا؟ بلا ما نعاود نكتب هادشي غادي تشوف. الا ضربت هنا في اورو، ملي ضربت هنا في اورو شنو غادي يمشي ليا؟ غيمشي ليا للزيرو. الا ضربت في اورو غتمشي للزيرو، شنو غتبقى عندي؟ اورو بوحدها. وغتبقى عندي يبقى عندي هاد لو تيرم وهاد. نعاود نكتب هادشي من الاحسن. اشنو لقينا في ليكواسيون فيكتوريال؟ اشنو لقينا ام ار دو بوين او في كيساوي ليا موان ام جي كا، موان ك عامل ار موان ال زيرو حتى هي في بليس اورو بليس ار زد سويفون كا بليس دو فوا ام ار بوين اورو بليس ام عامل اوميغا كاري ار موان دو فوا في زيرو اوميغا في بليس ام في زيرو تي اوميغا او كاري او. الا بغيت ندير الاسقاط لا اورو اشنو كنخلي داكشي اللي فيه اورو، ولا كندير البروجيكسيون. راه ملي كتسمى الاسقاط راه كندير الاسقاط العمودي. غنضرب هنا في اورو، هنا غادي هادشي غنضربو في اورو غيمشي للزيرو، وهادشي كامل اللي عندي هنا اش غنضربو في اورو. ملي غنضرب في اورو هنا غنلقى زيرو، غنضرب اورو في كا غتمشي للزيرو، هادي غتمشي للزيرو، غتبقى عندي اورو سكالير اورو هي اورو بليس اورو مضروبة في كا زيرو. اشنو اورو ضربتها في تبقى دو ام ار بوين اورو سكالير اورو ان. اورو غنضربها في او في زيرو، اورو لا ضربتها في اورو عطيني ان غيبقى عندي ام في زيرو تي اوميغا او كاري. دونك ايرو شحال كتساوي؟ ايرو شنو هي؟ راه هي موان شنو موان دو ام ار بوين بليس ام في زيرو تي اوميغا او كاري. هادشي اللي لقينا. هادي هي ايرو هادي هي ايرو. راه في العكس المنحى ديال اورو، راه الاحتكاكات راه تيمنعو الحركات، توجو غتكون في عكس المنحى ديال الحركة. سويفون
في الديريكسيون ديال او. دونك حلينا المشكل. دابا خاصنا نجبدو اغ زد. باش نجبد اغ زد شنو غندير؟ غنضرب هنا اغ زد غادي مع ك، غنضرب هنا في ك، هادشي كامل غنضربو، هادشي كامل غنضربو في ك، وهادشي غنضربو في ك. ملي غنضرب في ك شنو غيدير؟ اون في هنا غنديرو اون في لا بروجيكسيون suivant اورو. هنا اون في لا بروجيكسيون suivant شنو؟ suivant ك. مني غنضرب هاد الترم في ك هنا غيبقى عندي زيرو، مني غنضرب في ك غتبقى عندي موان ام جي ك، موان ام جي غنضرب في ك اسكال كتعطيني ان بليس اغ زد. اغ زد مني غنضرب في ك غتبقى عندي اغ زد. هادشي شنو غادي يكافئ؟ غيكافئ بلي اغ زد شحال كتساوي ام جي. هادشي اللي كاين عندي صافي، هادشي اللي كاين. دونك راه اغ كتكتب على هاد الشكل، اغ كونت اغ راه هي اغ او بليس اغ زد كا، و هاد اغ زد نعوضها بهاد ام جي، و اغ او نعوضها بهاد لو تيرم. صافي هادشي اللي كاين عندي. نشوفو الكيستيون من بعد. دابا شنو كاين عندنا؟ كاين هاد التيوريم ديال لينيرجي سينيتيك في اغ ان. التيوريم ديال لينيرجي سينيتيك عندي فاش؟ عندي في ار ان. باش بداو ليا اون ديزير ابليكي لو تيوريم دو لينيرجي سينيتيك دو موفمون في ار ان في الروبير غولاتيف. دونك غتكون عندي ديك لي فورس دينيرسي دو كوريوليس ودونطريمون. كالكيلي لينيرجي سينيتيك دو ام دون ار ان. بغينا لينيرجي سينيتيك هادي شنو غادي تالي تيوريم ديال لينيرجي سينيتيك. هنايا تيوريم، هاد ليكزام زوين فيه جوج ديال لي تيوريم غنطبقو، من بعد راه غادي نطبق من نسالي ليك الكورة ليكزام غنطبق لي زوطخ تيوريم دو لينيرجي. راه ديمونطري هاد التيوريم ديال لينيرجي سينيتيك. دابا خاص تولي عندكم عادية ولو تكون متبعش مع البروف ديالك. هادشي اللي كاين. كالكيلي لينيرجي سينيتيك دو ام دون ار ان. لينيرجي سينيتيك ديالاش؟ ديال ام دون ار ان. هادشي مزيان تكتب الكود ام دون ار ان. شنو هي؟ راه هي ان دومي ام في غولاتيف دو ام غنرفعوها او كاري، و في غولاتيف ديجا حسبناها. في غولاتيف شنو هي؟ لقينا هي اغ بوان او في. هادي هي فيتاس غولاتيف. دونك او سي شنو هي؟ ديال بوان ان بارابور ار ان هي ان دومي ام اغ بوان او في او كاري. او في او كاري شنو هي؟ راه هي او في سكالار او في. او في سكالار او في شنو هي؟ ان. هادشي شنو غيبقى عندي هو ان دومي ام اغ بوان او كاري. انت جبت لي لينيرجي سينيتيك دو ام بارابور ار ان في الروبير اللي باغي، في الروبير غولاتيف ان دومي اغ بوان او كاري. انت حليتي المشكل صافي. هادشي اللي كاين. اشنو دابا قال لي كالكولي لا بويسونس دي فورس ابليكي. بغا لا بويسونس دي فورس ابليكي ا ام دون ار ان. دون ار ان راه توجد من هي دون ار ان راه كتخدم لي فورس دينيرسي دو كوريوليس ودونطريمون. لا فورس دو كوريوليس لا فورس دينيرسي ديال الكوريوليس هي موان ام في لاكسيليراسيون دو كوريوليس، والفورس دينيرسي دونطريمون هي موان ام في لاكسيليراسيون دونطريمون. راه ديمونطرينا في الاول كيفاش كيتجبدو. هادشي اللي كاين. دابا بغاو لي فورس، بغاو لي بويسونس. شنو هي؟ قال لي البويسونس ديال ام فاش بغاوها كالكيلي لا بويسونس دي فورس ابليكي ام دو اف ديال ام بارابور ار ان. دونك هاديك لي زوطخ لي هادوك ديال ام بارابور ديال لي فورس اللي عندي ديال لي فورس دو ان بارابور ار ان. بويسونس مفيهاش فيكتور، راه قدرة الوحيد اللي هي الواحد. اول وحده غادي نبداو بها، نبداو بهذه ديال نبداو بالبوا. البويسونس ديال البوا شنو هي؟ باش نعرف البويسونس راه عندنا هي البويسونس سكالير باش في الفيتاس. العلاقه ديال البويسونس شنو هي؟ راه هي البويسونس هي فورس بصفه عامه، هي فورس سكالير
سكالير فيتيس. أن الفيتيس شنو قال لي؟ قال لي الفيتيس دو ام بارابور ار ان، دونك راه الفيتيس غولاتيف. بي شنو هي موان ام جي موان ام جي كا، ار ديال البويسون ديال موان ام جي كا. سكالير الفيتيس غولاتيف. فيتيس غولاتيف شنو لقيناها؟ سكالير هي لقيناها هي ار بوان او في موان ام جي. عندنا كا كيفاش داير؟ راه مباز، راه عمود ديال او في، دونك برودوي سكالير ديال مشا كيساوي زيرو. كوسينيس بي على جوج هي زيرو، دونك البويسون ديال بوا كتساوي زيرو. دابا نشوفو البويسونس، نشوفو البويسون ديال فورس دو رابيل هي موان كا عامل شحال؟ موان كا عامل موان ال زيرو، موان كا عامل موان ال زيرو او في سكالير الفيتاس اللي هي بوان او في. او في سكالير او في هي دونك البويسون هنا راه مكاينش فيكتور ديال الفورس ديال الرابيل. شنو هي موان كا موان ال زيرو. هادشي اللي كاين عندي. انا القيد ديال الفورس دو رابيل. دابا نشوف ديال لي فورس دينيرسي. نشوف دابا البويسونس ديال اف اي سي اللي هي شنو هي موان ام غاما دو كوريوليس سكالير فيتيس غولاتيف ديال بوان ام. موان ام هي راه جبدناها من هنا، ملي غنضربو في موان ام راه قلنا غتولي دو ام ار بوان دو ام غتبقى عندي دو ام ار بوان اوميغا اورو. الفيتيس غولاتيف شناهي؟ راه قلنا راه هي ار بوان او في، و اورو عمود ديال او في. دونك البرودوي سكالير شحال غيعطيني؟ البويسون ديال اف اي او غيساوي لي تا هو زيرو، ماشي زيرو فيكتور، زيرو سكالير. انا جبت بقى لي دابا البويسون ديال الفورس دينيرسي دونطريمون اللي هي شنو هي موان ام غاما دونطريمون سكالير الفيتيس غولاتيف ديال بوان ان. راه ديجا اللي هي نيس راه اف اي او سكالير الفيتيس غولاتيف. راه ديجا حسبناها هنا، ماشي مكتبتش هنا. شنو هي؟ راه هي ام، نخلوها برا ام اوميغا كاري ار موان دو فوا في زيرو اوميغا غادي مع شنو؟ غادي مع او في بليس ام في زيرو تي ام في زيرو تي اوميغا كاري او. هادشي غندير لي سكالير ار بوان او في سكالير ار بوان او في. هنا راه نسيت واحد ار بوان فكرتني فيها. انا او في سكالير او في ان و ار بوان نسيت. اشنو غيبقى عندي دابا؟ او في سكالير اورو زيرو. اشنو غيبقى عندي؟ ار بوان ام. هادشي اللي مضروب ليا في او في سكالير او في غيبقى ليا اوميغا او كاري ار موان دو في زيرو اوميغا. هادي هي البويسون ديال اف اي او. هادشي اللي حصلت عليه. شنو لقيتهم كاينين؟ لقيت اللي عندهم بويسونس هي الفورس دو رابيل و الفورس ديالاش والفورس دينيرسي دونطريمون. نديرو البويسون ديال الرياكسيون حتى هي اللي شنو هي ار سكالير في غولاتيف ديال بوان ان اللي هي ار اورو بليس ار زد كا. نحسبو عليه واخا كتساوي زيرو صافي. هادشي اورو سكالير او في زيرو و كا سكالير او في زيرو. نحسبو عليه